السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنقدم فيديو تعليمي. القماشة اللي قدام حضراتكم دي هنقصها وهنخيطها زي ما حضراتكم شايفينها على المانيكان كده بالضبط، من أول طريقة أخذ المقاسات لحد الفينيش النهائي. أول حاجة باخد دوران الصدر بالشكل ده من أعلى منطقة بالشكل ده، معايا 48 سنتي، هنقسم على الاتنين هيبقى 24 سنتي. دوران الخصر معايا هيبقى 80 سنتي، هاخد ربع الدوران هيبقى 20 سنتي. دوران الرقبة 22 سنتي. بعد كده طول الصدر 26 سنتي، وطول الخصر 40 سنتي. يتبقى لي عرض الكتف فقط وهو 38 سنتي. تعالوا مع بعض نطبق المقاسات اللي أخدناها دي على القماش ونقص ونخيط ونشوف الشكل النهائي مع بعض. أول حاجة بسيب 8 سنتي كده، نطبق القماش طبقتين فقط عشان هرسم الصدر لوحده والظهر لوحده. طول الصدر معايا 40 سنتي، أنا شارح بالسنتيمتر وبالإنش علشان أسهل على حضراتكم. نصف عرض الكتف 19 سنتي. بعد كده بنزل ميل الكتف 3 سنتي بالشكل ده. فتحة الرقبة بعمل 7 سنتي، وبشد خط ميل الكتف بالشكل ده. بقى أنا عملت ميل الكتف هنا 3 سنتي، ممكن نعمله 2 سنتي، ممكن نعمله 2 سنتي. هنا 19 سنتي إن هو نصف عرض الكتف، نزلت نزول حردة الإبط 19 سنتي. بعد كده باخد ربع دوران الصدر 24 سنتي زي ما أخدنا المقاسات، وبزود هنا 2 سنتي. الاتنين سنتي دول بيريحوني في الخياطة، بيريحوا أثناء اللبس، أثناء رفع الذراع. ربع دوران الخصر 20 سنتي. بعد كده باخد المسافة ما بين الصدرين 9 سنتي، وبزود 3 سنتي دول للبنسة بتاعة الصدر يا شباب. احنا كده رسمنا ملامح الصدر كاملة. بشد خط الميل بتاع الجنب كده بالشكل ده. طبعا وانا بقص لسه هسيب قيمة الخياطة. بعد كده انا بدخل في الصدر حوالي 2 سنتي، زي ما قلنا 19 سنتي، دخلنا هنا ال2 سنتي اهمت. نقصنا 2 سنتي من ال19 بقى 17 سنتي، وبرسم حردة الإبط بالشكل ده أو جيرو الكم. هنا بنزل يعني قسنا هنا 9 سنتي اللي هم مسافة ما بين الصدرين. هنا بنزل طول الصدر اللي أخدناه 26 سنتي. أخدنا المقاسات على المانيكان علشان نسهل على حضراتكم والصورة تبقى أوضح لحضراتكم. هنا 9 سنتي نفس المسافة ما بين الصدرين. هنا زودنا 3 سنتي للبنسة، بنسة الصدر. نصفنا 3 سنتي، سنتي ونص وسنتي ونص، وشدينا خط مستقيم بالشكل ده. بنزل هنا حوالي 5 سنتي علشان أعمل التجسيم للبنسة، نفس ال3 سنتي اللي أخدناهم اهمت، نفس عرض البنسة. وبطلع خط مستقيم، وهنا خط مستقيم، وبشد خط مثلث كده بالشكل ده. طبعا احنا هنرسم بنسة للجنب كمان بطريقة سهلة وبسيطة جدا. ندخل على اللياقة المرفوعة، بنطلع لفوق كده 3 سنتي، من ميل الكتف كده 4 سنتي كده. نشد خط بقى من هنا كده. كده احنا رسمنا يا جماعة الهيكل الرئيسي بتاع الصدر والظهر مع بعض. هنا بناخد ميل الكتف كده كده، الصدر والظهر الاتنين رسمناهم مع بعض. هنا هنعمل بقى ننزل حوالي 11 سنتي، وهنا 23 سنتي علشان نرسم الشكل اللي في منطقة الصدر اللي زي ما حضراتكم هتشوفوا. طبعا احنا هنا نقدر نرسم اي شكل احنا عاوزينه. بنزل 1 سنتي هنا كده يا جماعة. هنا نقدر نرسم اي شكل احنا عاوزينه يا جماعة. بالنسبة للياقة المرفوعة، الجزء الفوقاني اللي فوق ده بيكون ثابت ده كده، لكن واحنا نازلين تحت بنعمل اي شكل احنا عاوزينه. ان شاء الله هنقدم لحضراتكم
شروحات وأشكال كتيرة للياقة المرفوعة دي أو رسم الفساتين بالشكل ده. أنا هنا دخلت 5 سنتي وبدور دوران نعمل زي شكل إيه قلب كده أو حاجة، أو نرسم قلب أو أي حاجة. هنا انتوا تقدروا تشكلوا أي شكل انتوا حابينه يا جماعة. لو حابين ننزل لكم أشكال عديدة بالشكل أو كتير بالشكل ده شروحات يعني، برضو اكتبوا لنا في التعليقات، ننزل لكم شروحات إن شاء الله وتكون مميزة تفيد حضراتكم. هنا بنقص بالشكل ده، وزي ما حضراتكم شايفين أنا بسيب سنتي للخياطة للقص. بعد ما خلصنا الهيكل الرئيسي للصدر، أنا سبت الدوران اللي في المنتصف مقصتوش علشان أقص الظهر عليه بالظبط. هنا بصوا طلع هنا 2 سنتي في الكتف، ممكن سنتي 2 سنتي على حسب. دول بيريحوا يا جماعة في قلبة الكتف شوية، مش هيحصل أي مشكلة خالص أثناء طب عندما نيجي نخيط الكتف أو نركب اللي المرفوعة مش هتلاقوا فيه أي مشاكل خالص. احنا طبعا هوضح لحضراتكم النقطة دي. طبعا احنا خلصنا الصدر والظهر وعملنا البنسات تمام، ونهاية البنسة أخدت عليها علامة كده. هنصفي بقى المسافة دي، ممكن نحط قطع الخارجية اللي هي هتبقى تحت، وبعدين نقص الاتنين في قصة واحدة. نحط الصدر كده والظهر فوق منه ونحاول نقص خرطة واحدة. بسيب هنا حوالي 5 سنتي كده تحت. طبعا دي كده هتبقى القصة الداخلية للظهر. اهو قصينا القصة الداخلية. بقص الاتنين مع بعض كده علشان يبقى فيه تطابق ويكونوا الاتنين مظبوطين على بعض ويكونوا سهلين في القص. بعد كده أنا بسيب حوالي 5 سنتي كده. طبعا في بعض الأجزاء في الفيديو أنا بسرع شوية علشان طبعا بتكون مفهومة لحضراتكم والوقت بتاع الفيديو ما يطولش لحضراتكم. هنا لازم يبقى فيه تطابق في عرض العراقة بتاعة الظهر وفي نفس الوقت بتاعة الصدر عشان الاتنين يكونوا قد بعض. هنلزق الخيارة الداخلية بالنسبة للصدر والظهر. احنا بنوريكم الشكل العام بس كده. نلزقهم فازلين أو حشو، وبعد كده هنخيط مع بعض. لزقناهم اهمت زي ما حضراتكم شايفين. الناس اللي هي مش متمكنة أوي ممكن تمسك بدبابيس بالشكل ده علشان تبقى سهلة أثناء الخياطة. خلصنا كده تجهيز على البنك، هنخيط على المكنة مباشرة إن شاء الله. حبايبنا اللي يعني تواصلوا في المشاهدة معنا لحد دلوقتي إن شاء الله، شكرا لحضراتكم جدا، وإن شاء الله نقدر نفيدكم أكتر وأكتر في الجزء القادم. بنخيط هنا لكسة كده تمام، وخيطنا عرقة الظهر الأول. اللكسة دي لها مكان حطيت ثبتها الأول. احنا زي ما بنقول بنشرح لحبايبنا المبتدئين علشان نسهل على حضراتكم. طبعا في ناس محترفة بتحضر بتشاهد الفيديو معانا على راسنا من فوق، ولكن الهدف الرئيسي المبتدئين. هنا بدي فراد بقى بالمقص كده، فراد كتير علشان تدينا راحة، يكون في أريحية وراحة كده أثناء القلبة. ونشيل بقى بعد. طبعا ما ينفعش إن أنا أشيل وبعدين أدي فراد، لأ، أنا بدي فرد الأول علشان يبقى عندي راحة كده والدنيا تبقى تمام، وبعد كده بشيل الزيادة وأخفها أخليها حوالي نصف سنتي كده أو أقل. بعد كده بدي بنط داخلي على العراقة الداخلية نفسها بالشكل ده علشان دي هتقلب للداخل وما تبقاش باينة في الخارج. بعد كده ابتدي برضه حبايبنا المبتدئين هنمسك بدبابيس هنا كده، ونراعي نخلي الصدر يكون قبل الظهر بحوالي 2 مللي علشان ما يظهرش أثناء القلب. حبايبنا اللي بيشاهدوا الفيديو كده معانا يدونا لايك للفيديو كده علشان نستمر في تقديم المزيد، واعملوا مشاركة للفيديو مع أصدقائكم علشان الفيديو ينتشر ويحصل استفادة
وأكبر للجميع. هنا مسكنا بدبابيس علشان تسهل على حضراتكم. صلوا على النبي كده في التعليقات واكتبوا لنا من أي بلد بتشاهدونا علشان ننزل لكم شروحات مميزة في بلدكم. هنا بندي إفراد هنا في النقطة دي يا جماعة، ونعمل تفتيح علشان ما يبقاش فيه تخانات هنا، والدنيا تكون مرتاحة ومريحة. طبعا هنعمل كتف سرفلة والدوران، سرفلناهم خلاص. نعمل البنستين بتوع الظهر والصدر، وكده نبقى خلصنا الفيديو بتاعنا، ونشوف الشكل النهائي مع بعض. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشاركوا الفيديو مع أصدقائكم. هنا بنسة الصدر يا جماعة لازم ناخد فيها زيادة شوية كده، بنفس زي ما احنا رسمناها بالظبط على القماش. وهنا نفس الارتفاع ونفس بنسة الصدر. بالمناسبة يا جماعة احنا عاملين كورسات مدفوعة بسعر رمزي جدا لتعليم الباترون والخياطة من الصفر، شروحات مميزة جدا وبسعر رمزي جدا. بتابع مع حضراتكم خطوة بخطوة على جروب خاص، عاملين كده يعني كورس كده اونلاين. من اي مكان في العالم تقدروا تشتركوا في الكورس ده. ده ال2 سم يا جماعة، الزيادة اللي احنا قلنا عليها ايه، من 2 سم. هنا بندي فرط على المنطقة دي كده، مش في المنتصف بقى، احنا هنركب الكم على مكان الفرط، تمام. وبنسة الصدر بنعملها ارتفاع مثلا حوالي 6 سم كده بالشكل ده، وناخد بنسة الصدر تدينا تجسيمة والشكل يبقى أجمل فأجمل. بكرر لحضراتكم احنا عاملين كورس مدفوع بسعر رمزي جدا. من أي مكان في العالم تقدروا تسجلوا في الكورس معانا بسعر رمزي جدا. يعني بتابع مع حضراتكم بقى خطوة بخطوة. الناس اللي حابة تحترف الخياطة يعني بنقدم شروحات مميزة، فيديوهات مميزة، بتكون عبارة عن فيديوهات مصورة مرتبة ترتيب جيد، جودة عالية لسهولة الفهم، وبشرح لحضراتكم خطوة بخطوة، والإفادة بتكون مميزة جدا أكنها حضوري. اللي حابب يسجل معانا هتلاقوا رابط الواتساب أسفل وصف الفيديو. يعني ده الشكل النهائي بتاعنا. بتمنى للجميع التوفيق. لو حسيتوا ان انتوا استفدتوا حاجة ما تنسوش لايك للفيديو، وإلى اللقاء في الفيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.